إخوة الإيمان، خلق الله الخلق وأرسل لهم الرسل وأرسل لهم الكتب وأرسل لهم كل ما فيه أسباب هدايتهم، وبين لهم الطريق وبين لهم العاقبة. وقد حوى القرآن الكريم كل ما يحتاجه الإنسان من وسائل الهداية، من وسائل الدلالة على الله عز وجل ومعرفة الله عز وجل. وصلنا إلى سورة النحل، هذه السورة المكية التي تعنى بالإيمان، التي تعنى بالعقيدة، التي تعنى بمعرفة الله عز وجل، التي تعنى بتأكيد مفهوم وحدانية الله عز وجل، وكذلك الثواب والعقاب. فلا بد من يوم الجزاء، لا بد من يوم القيامة لكي تكتمل الأمور، لكي ينصف المظلوم ولكي يؤخذ على الظالم، لكي يدخل الجنة الذين صبروا والذين ضحوا والذين بذلوا، ولكي يدخل إلى العذاب من ظلم وآذى وقهر. وصلنا إلى قوله تعالى: وعلى الله قصد السبيل. وبينا في الأسابيع الماضية أن الله عز وجل قد تعهد على نفسه، قد ألزم نفسه وذاته العلية. الله عز وجل ينزل الكتاب ويخاطبنا فيقول: وعلى الله قصد السبيل، أنه عليه مسؤولية توضيح الطريق، توضيح ما يلزم لإيمانكم، لهدايتكم، لمعرفتكم. فعلى هذا الأمر أنزل الملائكة، ينزل الملائكة بالروح من أمره، ينزل الملائكة بروح الحياة، بروح الإيمان، ينزل الملائكة بالوحي على من يشاء من عباده، على الذين اختارهم واصطفاهم من الأنبياء والمرسلين، أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. فالله تعهد أن يبين لنا السبيل، أن يبين لنا الطريق، ومن هذا الأمر إنزال الملائكة. مهمة الملائكة تأتي بالعلم الخالص الصافي الذي هو وحي السماء إلى رسل الله وأنبيائه، وخاتمهم النبي عليه الصلاة والسلام محمد صلى الله عليه وسلم، لينذروا ليبينوا. ومن هذا الإنذار أتى أمر الله فلا تستعجلوه، افتتاحية السورة، أن أبرم الأمر لكل إنسان، لكل أمة، لكل قرية، لكل وضع الزمن، ضبطت ساعة المنبه. إمتى بترن الساعة يقول لك الله يرحمه، أو الله يرحم المدينة، أو الله يرحم هالبلد، أو الله يرحم. فحينما يتم هذا الأمر وحينما يأتي هذا الأجل فلا يؤخره شيء ولا يقدمه شيء. وعلى الله قصد السبيل. فالله تعهد على نفسه هذا البيان، فأرسل الرسل وأرسل الأنبياء، وكذلك أوجد لنا كل الوسائل اللازمة لهداية الإنسان. فهو لم يجبر الإنسان ولم يقهر الإنسان لكي يكون من المؤمنين، وأبدا أعطاه الآيات، أعطاه الوسائل، أعطاه الفكر، أعطاه العقل، أعطاه كل ما يلزم لكي يهتدي بإرادته، لكي يهتدي باستخدامه لهذه الوسائل. فبعد أن أتت هذه الآية وعلى الله قصد السبيل، أتت مجموعة من الآيات تعدد وتبين لنا الآيات الكونية التي تشير بدلالة واضحة إلى وجود الله عز وجل، والتي تشير بدلالة واضحة إلى وحدانية الله عز وجل، والتي تشير بدلالة واضحة أن الله عز وجل مختلف تماما عن كل خلقه، فهو الخالق، فهو ليس ببشر وليس بحجر وليس بصنم وليس بالشمس وليس بقمر وليس بحيوان، وإنما هو الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. فالله عز وجل بين لنا هذه الآيات. فبالآية 10: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. فهو الله عز وجل، هو لا أحد غيره، لا أحد سواه. من ينزل لنا المطر؟ من ينزل لنا المطر بالدول المتخلفة؟
ومن ينزل المطر بدول الاتحاد الأوروبي، ومن ينزل المطر في الدول المتقدمة والدول العظمى بالاتحاد السوفيتي بالصين. مين بينزل لهم المطر؟ يعني حكومة الري، وزارة الري، وزارة الزراعة، إلى الآن كل الخلق يعيشون تحت ظل بركة السماء. كل الخلق يعيشون تحت ظل هو الذي أنزل من السماء ماء لكم. فالحقيقة يا أحبابنا بين هو ولكم كل هذه الآيات هو الذي أنزل من السماء، هو الذي أنبت لنا من الأرض، هو الذي سخر الليل والنهار، هو الذي زرع في الأرض مختلفا ألوانه، هو الذي سخر البحر. كله من الله، كله من هو. فما أظلم هذا الإنسان الذي يأكل النعمة ويتنكر للمنعم. ما أظلم هذا الإنسان الذي يأخذ النعمة ويستفيد من النعمة ويعيش في ظل هذه النعمة في كل عمره، وفي كل سنة، وفي كل شهر، وفي كل يوم، بل وفي كل ساعة، بل وفي كل دقيقة، بل وفي كل ثانية وأعشار الثانية. إذا قلب الإنسان توقف، شو صار بالبني آدم؟ انتهى، مات. طيب قلبه مسؤولية مين؟ نحن منيح ما كان مسؤولية القلب معنا، منيح ما كان القلب بدنا نشحنه مثل ما نشحن الموبايلات. تصميم رب العالمين بيعرف انه البني ادم بينسى وبيهمل فالشغلات الاساسيه والمصيريه تولاها الله برحمته. فهو الذي انزل من السماء ماء لكم. هذا الماء مصمم لكم، لونه ما له لون، ليناسب حياتكم ويناسب طبيعتكم، وطعمته نفس الشيء، ومكوناته تتلائم مع بنيتكم الجسدية وبنيتكم الجسمية. واليوم أجمع كل الأطباء على أهمية الماء لجسم الإنسان. بين عمرك ووزنك في عندك معادلة من 2.5 ل3 لترات لازم باليوم تاخذ. ليش؟ قال لعيونك، لدماغك، لخلاياك، للكلى اللي عندك، لكل أعضائك لابد. فهو الذي أنزل لكم هذا الماء في الفيتامينات، في المعادن، في الأمور الأساسية المطلوبة لجسمك والمطلوبة إلى خلقك. ولو بحثنا في بحث الماء فقط لاحتجنا إلى موسوعات. كيف أن الله جعل من الماء كل شيء حي، وكيف أن الله أوجد الحياة، حتى أنه اليوم علماء الفلك إذا وجدوا ماء على أي كوكب من الكواكب فهذا أول بشارة على أن هذا الكوكب فيه حياة. فهو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع. قال بهالماء بمثلكم الزرع. شو الزرع؟ قال البقدونس والفجل والكزبرة والبازاليا والبقوليات والفول والفاصولية والعدس و يعني اليوم ما فينا واحد يعني بيعرف أسماء كل هالمواد. كل يوم بتسمع مواد جديدة، بتسمع قصص وقضايا. فهي كلها تنبت من الزرع، هي كلها تنزل تحت إيش؟ تحت الزرع. قال والزيتون، الثمار يلي ثمرة الزيتون يلي قضية بحد ذاتها، يلي قصة بحد ذاتها. والنخيل يلي بيعطيك التمر يلي فيه غذاء كامل، يلي فيه كل ما يتطلبه دماغ الإنسان وجسم الإنسان من معادن وألياف. قالوا مو بس هيك، قال بدك كمان والأعناب. ليش؟ قال كمان مشان تشربوا عصير وتشربوا كل أنواع إيش والله من البرتقال ومن الفواكه ومن كذا. قال والأعناب ومن كل الثمرات. فيا ترى ليش رب العالمين أعطانا كل هالتنوع؟ ليش أعطانا كل هالتنوع؟ طيب بكفي نوع واحد. لو انفطرنا على نوع واحد، تطلع على الطيور زدت لها حب ترقد رقيد، تاكل الحب وهي ممنونة، كل يوم نفس الحب لا، وهي ممنونة وهي مبسوطة وهي مروقة. اليوم البني آدم تقول له أخي تاكل، امبارح طبختوا لنا فاصولية ورز، لا خلقنا غيروا بدلوا لنا. ليش؟ قال متاعا لكم لأنكم مدللين على رب العالمين، لأن رب العالمين ميزك. ولقد كرمنا بني آدم. رب العالمين كرمك بالطعام، كرمك يوم أنت بتروح لعند شخص عامل لك عزيمة والزلمة مقتدر وأنت فحط لك ألوان. قال هذا تكريم لك، حط لك لون واثنين. يا أخي ليش معذب حالك؟ ليش كل هالشي عم بتساوي؟ ليش؟ فهي مائدة رب العالمين التي وضعها
للإنسان زرع وزيتون ونخل وأعناب ومن كل الثمرات، برتقان ونجاص وتفاح ودراء. قال طيب هل يا أخي، هل يا أختي، كل ما بتشوف ثمرة من هذه الثمرات تتذكر الله عز وجل؟ ولا لا بتقول لا والله هي منيحة مو منيحة، هي من وين جايبينها، هي أورجانيك، هي لا والله هي رخيصة، هي غالية؟ كتير منيح، كل هالمعلومات مطلوبة، كل هالمعلومات جيدة ومفيدة وضرورية، بس هل بتتذكر المنعم الذي أنعم عليك، الذي أوجد لك كل هذه الأمور، أم غفلنا عن الله عز وجل وغرقنا في المادة، غفلنا عن الله عز وجل وغرقنا في هذه الملذات وهذه العطايا وهذه الهبات من الله عز وجل؟ قال إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. قال ليش عطاك كل هالشي هذا؟ قال لحتى تفكر. معلش يا أخي الكريم، معلش يا أختي الكريمة، وقف لدقيقة، فكر قبل ما تاكل، قبل تطلع على الأكل اللي قدامك شو مكوناته. قال رز وبزاليا، ولا قال من فين اجى الرز، من فين اجى البزاليا، ومن اجى اللحمه، من وين اجى هي، وفين اجى الخبز والقمح، كيف صار كله؟ افلا يتفكرون؟ ان في ذلك لآية. لمين؟ قال لقوم يتفكرون، يفكروا بكل قضية. قال فطن لكل مصيبة في ماله، وإذا تصبه مصيبة في دينه لا يفطن. بمالنا بنفطن لكل قضية، أذكياء وحاسبين وعرفانين وشايفين بدنيانا بأمورنا بقضايانا، كله أبدا مزبط على الأخير. طيب ونعم الله عز وجل وعطايا الله عز وجل قال اغفلنا عنها، قال ابتعدنا عنها، قال نسيناها. قال إن في ذلك، فيها الزرع، فيها الزيتون، لآيات لقوم يتفكرون. يا ترى هالبذرة هي اللي انحطت بهالتربة كيف انحمت، كيف ما ماتت، كيف ما سقعت، كيف ما بردت، كيف الحقيقة شيء مذهل. يعني اليوم حط الحديد بهالثلج هذا بتلاقيه صدى وبتلاقيه حديد، حط خشب عادي بتلاقيه نبج، يعني شيء غريب. طيب كيف يا ترى هالشجرة الربانية هي صامدة 10 سنين و20 سنة 30 سنة و100 سنة و200 سنة واقفة بالثلج والهواء والمطر؟ شو هالخلق؟ قال إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. قال منيح، شجرة طولها 20 متر، كيف عم بيطلع المي لكل الأغصان؟ طيب لا في موتور، لا في مضخة، لا نحن إذا نطالع المي من هون لهون يا بدها موتور، يا بدها مضخة، يا بدها كذا، بدها شيء يحرك المي. يعني أنت الشوفاج، المي السخنة اللي عم تندفع ببيتك، في مضخة عم بتحرك هالمي. طيب هاي الشجرة الطويلة اللي فيها، مين عم بيوصل الماء لكل مكوناتها؟ مين عم بيوصل الغذاء لكل مكوناتها؟ مين؟ قال إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بدنا نتفكر يا أحبابنا في خلق الله، بدنا نوصل من هذا التفكر إلى أن الله موجود. الله ما أجبرنا، ما أنزلنا شرطة بالشوارع قال أخي بدكم أنتم كذا يا أما نحن، لا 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 لا، ترك لك الأمر على منتهى الخيار. قدم لنا قال هو الذي أنزل لكم، ينبت لكم. يعني هالضمير لكم يا أحبابنا والله مخجل. يوم يرى الإنسان هذه قال هي إلك، إلي، قال إيه؟ قال هي التفاحة إلك باسمك، هي باسمك خالد، محمد، مهند، سعيد، فلان، إلك، لكم. طبعا مو أنت أكلتها معناتها هي إلك، هي التفاحة مو أنت أكلتها البرتقال معناتها البرتقالة إلك. ينبت لكم أفراد وجماعات. ما قال لكم أنت لما شربت كاس المي قال معناتها إلك هي، قال يعني رب العالمين بعت لي إياها إلي؟ قال نعم بعت لك إياها إلك. قال ليش؟ قال لتقعد بس هيك تتفكر، شوف كاسة المي، شوف لقمة الطعام، فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. نفس المي نفسها والتربة نفسها، إيه بس النتاج شو؟ قال النتاج زرع وزيتون ونخيل وأعناب ومن كل الثمرات، مختلفة الألوان ومختلفة الأحجام ومختلفة الطعوم ومختلفة التكوينات. هي بيقول لك فيها مادة كذا وكذا، هي بيقول لك فيها كذا وكذا، هي بيقول لك مفيدة لهالشيء، هي بيقول لك يعني عالم النبات، صيدلية وغذاء ودواء وجمال. تطلع هيك على الفاكهة فيها جمال، فيها إبداع. قد ما جبت
تفاحة عملتها بلاستيك تطلع التفاحة الطبيعية، في حياة. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. قال وسخر لكم، وسخر لكم إلي، قال إيه إلي وإلك وإلك، وسخر لكم الليل والنهار. إذا ما في ليل وما في نهار شو بيصير فينا؟ إذا ما كان في هالعطاء من الله عز وجل، إذا ما كان في هالرحمة من الله عز وجل. الله عز وجل في سورة القصص يخاطب الإنسان: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. ما عم تسمعوا هالآيات؟ ما عم بتحرك فيكم هالآيات المشاعر الأحاسيس؟ قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. مين اللي عمل لك الليل وصمم نظام النوم وصمم نظام أنه جسمك بيعمل عملية تفريغ للشحنات وعملية تفريغ للمواد السامة، والمخ بيتحلل من المواد السامة مين اللي صمم قال صدفة، والليل إجا صدفة، والإنسان إجا متناسب مع الليل صدفة، والمي إجت متناسبة مع خلق الإنسان صدفة، والنبات اللي إجا مختلف ألوانه صدفة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يعني اليوم الإنسان يخدع نفسه. يعني الواحد بيكذب كذبة ماشي الحال، تنبلع كذبتين، أما 500 مليون كذبة يعني. فلذلك يا أحبابنا رب العالمين ابتدأ الآية أنه لا إله إلا أنا فاتقون. اتقوا الله يا جماعة. الخلق بين إيديكم، والعطاء بين إيديكم، والنعم بين إيديكم. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فالله عز وجل أعطانا هذه الآيات: سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. لاحظوا يا أحبابنا تناسق الآيات. أول آية ذكرت المطر والماء الذي ينزل من السماء فيه شراب لنا وفيه إيش؟ فيه سقيا لزروعنا. بعد ذلك ذكر ينبت لكم، ارتباط النبات ارتباط كامل بنزول المطر. بعد ذلك سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. وكلنا يعلم ما ارتباط الليل والنهار والشمس مع النباتات، عالم النبات وخاصة النباتات الخضراء، وعملية ما يسمى التركيب الضوئي. فهذه العملية تجعل النبات مصدرا للأكسجين من خلال عملية التركيب الضوئي التي يطلق بها النبات الأكسجين. بتنفس النبات أكسجين بالنهار وبياخد ثاني أكسيد الكربون، بياخد ثاني أكسيد الكربون وبيعطي بيطرح الأكسجين. وبالليل قال بالليل بيعكس الآية. يعني النبات عنده مخ في كمبيوتر بيقلب على الليل. يعني احنا عندنا ترموستات بنحطه على الحرارة بيشغل الحرارة، في كمبيوتر بتحطه على البرودة بيشغل البرودة، في كمبيوتر عم بيتحكم. طيب هون مين اللي عم بيتحكم بالنبات بشكل يقلب هالعملية بين الليل والنهار؟ مين اللي أتمت؟ مين اللي أبدع؟ مين اللي نظم؟ فقال فلذلك في معامل عم تولد لنا الأكسجين. قال معناتها مو الحكومات مو الدول، قال لا، نحن بس عم نولد التلوث، المصانع والعوادم والسيارات والزبالة نحن عم نولد التلوث لهذه البيئة النظيفة الراقية. أما الله عز وجل هو الذي سخر لنا، هو الذي أنزل لنا، هو الذي أنبت لنا، هو الذي أعطانا، هو الذي أكرمنا. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، هي من آيات الله عز وجل. سخر لنا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. قال الله خلق لك الآيات ومشان تعبدها. الله خلق لنا الجمال في حليب وفي لحم ومشان نعبده. الله خلق لنا التور اللي حملنا ومشان نعبده. خلق لنا الشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، لكن قال واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. اليوم يا أحبابنا انحرف الإنسان، هدول عم بيعبدوا المخلوق، وهدول عم بيعبدوا الإنسان، وهدول عم بيعبدوا الأصنام، وهدول عم بيعبدوا الحيوانات، وهدول عم بيعبدوا الطبيعة، وهدول ما عم بيعبدوا شيء، وهدول فيا أحبابنا ضيعنا. وهذا قول الله وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر. جائر خرج إيش؟ خرج عن الصراط المستقيم.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. فالله عز وجل ينتقل بك أيها الإنسان من المساحات الشاسعة، من الكون الهائل، من عالم السماء وما فيه من إبداع، ما فيه من مجرات، ما فيه من نجوم، حتى الإنسان ينظر هالنظرة الهائلة. يوري جاجارين أول رجل فضاء في العالم، وأطلقه الاتحاد السوفيتي بمركبته الأولى خارج الكرة الأرضية. فأول مركبة فضاء أخرجت خارج الكرة الأرضية أطلقها الاتحاد السوفيتي، وكان يوري جاجارين هو قائد هذه وربان هذه الرحلة. وكان القصد من هذه الرحلة أن يخرج يوري جاجارين إلى خارج الكرة الأرضية فلا يجد الله. هيك بده يوجه الرسالة إلى زعيم الاتحاد السوفيتي اللي هي كانت دولة الإلحاد، وهي دولة تصدير عدم وجود الله وعدم الإيمان بالله عز وجل. فحينما خرج يوري جاجارين وأول ما نظر نظرة إلى السماء استيقظت فطرة الإيمان، استيقظت فطرة الإيمان والتوحيد والمعرفة. فأول كلمة نطق فيها حينما تواصل مع زعيم الحزب الشيوعي فقال يا إلهي. أول كلمة قال شو؟ يا إلهي. فلذلك يا أحبابنا هذا الخلق والنجوم مسخرات بأمره، بلايين من النجوم، بلايين من المجرات، فضاء هائل. بعت العالم المتحضر المتقدم ناسا أطلقت تلسكوب الفضاء جيمس ويب بس نطلع نشوف شو صاير، نشوف، لأن بصرنا محدود وإمكانياتنا محدودة. مع العلم الله عز وجل أمرنا كيف نتفكر بالخلية بدون ميكروسكوب، كيف نتفكر بالفضاء بدون تلسكوب. هذا نداء ويخلق ما لا تعلمون. هذا الإسلام يا أحبابنا، الإسلام دين العلم، دين المعرفة، دين الفضاء، دين كل هذه الأمور. ولكن للأسف ضيع أبناء هذا الدين فحوى الإسلام، ضيعنا فحوى الإسلام فتخلفنا وصرنا وراء كل الأمم. صار إسلامنا شكلي، صار إسلامنا ظاهري، صار إسلامنا كغثائي السيل مثل الرغوة تبع الهدى، ما عاد له هذه الحقيقة، لأن إسلامنا ليس إسلاما حقيقيا. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. كل ما خلق لكم في الأرض ألوان مختلفة، الفلزات المعدنية، النحاس بلون والكبريت بلون والزنك والتوتيا بلون، كل شيء مختلف الألوان والأشكال. ذرأ خلق لكم في الأرض شيء يعني بمنتهى الإبداع ومنتهى الرقي، وكل قضية بحد ذاتها يا أحبابنا. معدن بدنا ندرسه سنين وأيام، معدن، فما بالك بعالم النبات، ما بالك بعالم الإنسان. خلق الإنسان من نطفة، الإنسان ساحة الأعاجيب. كبد الإنسان كذا معمل كيمياء ليقوم بما يقوم به الكبد. الكلية، كيف خلية الكلية بتعرف تصفي، وكيف خلية الكبد بتعرف السموم، كيف خلية العين بتعرف الأبصار، كيف خلية الأذن تعرف السمع، وكيف خلية اللسان والقلب. مين خلق كل هالخلق العجيب هذا؟ قال إيه؟ قال بالأخير فإذا هو خصيم مبين. فكل هذه الآيات يا أحبابنا تدفع الإنسان للتفكر بخلق الله عز وجل، للتفكر ببديع صنع الله عز وجل. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. فكل هالآيات هي بدها تخليك تتفكر أيها الإنسان. إلك كل يوم هيك جلسة تفكر، قال 5 دقائق، 5 دقائق، 10 دقائق، ولا فكرنا كله بالمشاكل والمصايب والهموم والأولاد والمصاري والأمراض معلش 5 دقائق نقعد كل يوم هيك، عود هيك تصفن، وقف هيك، طلع على الطبيعة، طلع هيك بالسماء، طلع وقف بالشجرة، تأمل فيها، تأمل بها الآيات هي، تأمل بكلام الله. مسك التفاحة هي، تأمل فيها هيك، قال هي إلك وهي إلك، والمي إلك والأكل إلك والمي إلك، كلياته مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. واللون يا أحبابنا هندسة قائمة بحد ذاتها. اللون
هندسة قائمة بحد ذاتها. قال تصور لو كان لون الثمار كله أخضر، لو الثمرات كلها لونها أخضر، قديش كان عملية الحصاد صعبة. شلون بدك تعرف إنه الثمر نضج، إنه هالثمرة نضجت؟ فترك لك إياها كل وحدة بلون. مو بس هيك، قالوا كمان اللون بذكرك بمواصفات هذه الثمرة. قال أخي هي التفاحة شو؟ قال هي تفاحة صفرة طعمتها هيك، هي تفاحة حمراء الحمراء هيك طعمتها. فهالاختلاف بالألوان أعطانا كثير. تطلع على واحد أخي أنت معك فقر دم، وشك شاحب، تحت عينك أصفر. أعراض اللون يا أحبابنا. فهندسة اللون علم قائم، موسوعة قائمة كاملة لهداية الإنسان. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. قال الشيء هذا في آية لك. لشو؟ قال لتدرك أنه في خالق، فتبحث عن هذا الخالق وتعرف هذا الخالق وتعقل بعقلك وجود هذا الخالق، ثم بعد ذلك تتصل بهذا الخالق عبادة، محبة، هداية، خضوعا، دعوة، فترتقي هذه العلاقة وترتقي بك أيها الإنسان. شو الفرق بين الإنسان وبين الحيوان؟ الحيوان عنده عيلة وبتجوز وعنده أولاد وعنده فاميلي وعنده ما أكله وشربه وصحته حديد. يعني ما شفت شي مرة 911 أو سيارة إسعاف جاي أخذ يعني شيء حيوان، إلا إذا في إنسان دعسه أو بني آدم اعتدى عليه أي قصة تانية. أما هيك لحالهم تلاقي أمورهم ماشية وعايشين بالثلج وبالمطر، كلهم أمورهم من أحلى ما يكون. فمين اللي أوجد كل هذا النظام؟ مين اللي أوجد كل؟ فخلينا نتفكر، فهذا ما يميز الإنسان عن الحيوان، هو التفكر، هو التعقل، هو التذكر. وبعد ذلك ينتقل بنا الله عز وجل بعد أن انتقل بنا من عالم الإنسان ومن خلق السماء ومن إنزال المطر ومن عالم النبات وما فيه من أعاجيب ومن عالم النجوم المسخرات بأمر الله عز وجل، وكل ما خلق في الأرض من فلزات ومعادن وأمور مختلفة الألوان. بعد ذلك ينتقل بنا إلى عالم فسيح ورحب، إلى عالم البحار. وما أدراك ما عالم البحار؟ قال وهو كله منه، كله من الله عز وجل. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. يعني لو هالبحر هاج علينا شي هوجة أعمق نقطة بالمحيط 12,000 كيلومتر، يعني لو ارتفع سطح البحر شوي 100 متر بيغمر كل المدن الساحلية وبيغمر المدن. يعني هزي. قال لا، الله سخر لكم اياه. مشان شو؟ قال لأن يعني طعام البر تعودتوا عليه كتير وكذا، فهلأ بده يعطينا سي فود. يعني رب العالمين شو هلأ بده يعطيك الطعام البحري بقى، طعام بقى السمك وقال لك وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. ما قال لك السمك؟ تأكلوا منه. إلى الآن المقيدين 200,000 كائن بحري أنواعها كأنواع، ويعتقد العلماء بوجود 2,000,000 إلى الآن لم يسجلوا ويقيدوا ويبحث فيهم. يعني لحد هلأ وصلان إلى 200,000، لسه في 2,000,000 ما بنعرف. فقائمة السيفود طويلة وقائمة الأطعمة البحرية كثيرة. قال وهو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما طريا. اللي واحد اسنانه ضعيفة أو اسنانه بيوجعوه، قال عمل لك لحم غير لحم الغنم ولحم البقر. قال لحم السمك شو؟ لحم إيش؟ لحم طري. قال مو بس هيك، مو بس لحم، قال وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. كمان طالع لنا لولو، طالع لك مرجان، وطالع لك ليش؟ قال مشان تتزين فيها المرأة. طيب حلية تلبسونها بس النساء بتزينوا؟ قال النساء بتزينوا لمين؟ يعني بتزينوا النساء للحيطان، بتزينوا للرجال. فكلهم شركاء في عملية الزينة، وكلهم مستفيدين من هذه الحلي اللي رب العالمين أخرج لنا. قال شو معناتها؟ معناتها تزينوا ولا معناتها قال الزينة حرام ولا حلال؟ الله عم بيقول لك وحلية تلبس. الله خلقها مشان شو؟ يعني مشان نحطها بالمتاحف؟ قال إيه، بس مو مشان نحطها على الانستغرام ونحطها على الواتساب ونحطها على المجلات ونحطها. لا، هذه الزينة نستخدمها في مرضاة الله عز وجل. هذه الزينة نستخدمها في محبة الله عز وجل.
للأسف الشديد، للأسف صارت قليل هالزينة عم تستخدم بمرضاة الله، معظم استخدام هذه الزينة في معصية الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله عز وجل. وتستخرج منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه. قال البواخر ماشي، وترى الفلك مواخر فيه. فأرخميدس اكتشف، أرخميدس مو هو اللي اخترع، هو اكتشف انه الماء يدفع في قوة دفع، وبالتالي بتلاقي السفينة محطوط عليها خط، ما بصير السفينة تنزل عن هذا الخط مشان ما تغرق، في إلى خط معين ما لازم حمولتها تتجاوز ولا لازم تنزل عن إيش، عن هذا الخط. فمين اللي سخر لك هالقوانين؟ ومين اللي خلى البحر مسخر هادي أنيس بلحظة واحدة بنقلب إلى وحش مفترس، أكبر السفينة بتلعب بلحظات. وتستخرج منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه. اليوم 80% وأكثر من 80% من التجارة العالمية باستخدام البحر. تصوروا يا أحبابنا لو نساوي طرقات ننقل فيها البضائع بين أوروبا وأمريكا، بين الصين وأمريكا، بين اليابان وأمريكا، بين كوريا قديش بدنا طرقات، قديش معناتها رب العالمين خلق لنا وأعطانا من النعم. طبعا الرسوم لمين بتندفع؟ تندفع الرسوم للدول، تندفع رسوم النقل للشركات، ما حدا بيدفع قيمة يعني وجود البحر كطريق نقل. طيب هذا له ضريبة ولا ما له ضريبة؟ أكيد له ضريبة. ما بدنا نشكر الله عز وجل. قال وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فالله عز وجل بين لنا وعلى الله قصد السبيل. قال في أدوات أنت لا تعرف فيها الله عز وجل، في أدوات لتحب الله عز وجل، في أدوات لتزيد صلتك بالله عز وجل. قال شو هي؟ قال هذه الآيات تدفعك للتفكر، وبعد التفكر التعقل. قال طيب شو الفرق بين الفكر والعقل؟ قال الفكر هو من أدوات العقل. طبعا هو بحث فلسفي كبير وعميق، أنا عم بحط الخلاصة. فالفكر شو هو الفكر؟ قال هو أداة من أدوات العقل. فالإنسان يتفكر ثم يأتي العقل يستنبط ويستنتج الحكم ويستنتج المعارف. قال وبعد ذلك يتذكر الإنسان، يتذكر مين اللي خلق الخلق هذا؟ قال هو الله. قال وبعد هذا التذكر يكون الشكر، فتفكر فتعقل فتذكر فشكر لله الخالق، شكر لله الوهاب. اوعك تاكل لقمة بدون ما تشكر، اوعك تشربي نقطة مي بدون ما تشكري، اوعكم يمر عليكم ليل ونهار بدون. قال معناتها الشكر شيء خطير. قال طبعا. قال لذلك قال لك أول ما بدأ القرآن بعد البسملة بي الحمد لله رب العالمين. بكل ركعة بدك تقول الحمد لله رب العالمين، يعني 17 ركعة الفرض، يعني بكل ساعة بدك تذكر وتشكر الله عز وجل. فهل شكرت الله عز وجل؟ هل شكرت الله عز وجل حقيقة الشكر؟ هل ذكرته حقيقة الذكر؟ هل استعملت عقلك في معرفة الله حقيقة الاستعمال؟ هل تفكرت؟ قال هذا قصد السبيل، هاي الوسائل يلي رب العالمين بينها لنا وأعطاها لنا الحقيقة. اليوم يا أخواننا ويا أخواتنا أخذنا مفاتيح، هاي مفاتيح مو لدرس، مو لساعة، مو ليوم، مفاتيح نستخدمها بكل حياتنا، بكل وجودنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وأرواح المؤمنين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب العالمين، يا رجاء السائلين، يا غياث المستغيثين، اجعلنا من الذين يتفكرون بآياتك، واجعلنا من الذين يعقلون آياتك، واجعلنا من الذين يذكرون نعمك، واجعلنا من الشاكرين. يا الله يا رب يا أرحم الراحمين، اجعلنا من الشاكرين، اجعلنا من الذاكرين، ولا تجعلنا من الغافلين، ولا تجعلنا من الجاحدين. يا رب العالمين، يا رجاء السائلين، اجعل القرآن ربيع صدورنا وشفاء همنا وأحزاننا يا رب، وفهمنا وابتغاك منه يا الله، واهدنا به إلى محبتك، واهدنا به إلى طاعتك، واهدنا به إلى معرفتك.
واهدنا به إلى هداية خلقك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وأرواح المؤمنين. الفاتحة.